السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم عبد الخالق بن حميد في درس جديد في فورماسيون ديزاين باترن. اليوم ان شاء الله غادي نحاولوا نشوفوا لا دوزيام امبليمونطاسيون ديال لو ديزاين باترن فاكتوري. سي بريسك لا ميم شوز، سوف اننا غادي نحاولوا نيفيتيو اوسي لو كوبلاج فور. دونك هنايا دينا كان لو فاكتوري هو لو كرياتور، سي لوي كي شارج انه يكريي لينا لي اوبجي. ماتنون غادي نحاولوا نديطايو هاد لا بارتي اللي غادي نحاولوا نديطايوها. Pour donner un résumé, في الكور السابق قلنا ان الكلاس فاكتوري شيب فاكتوري هذه هي لا ميثود لا بلو سامبل، سي كو هنايا هذا الشيء كامل اجوتيناه في اون كلاس شيب فاكتوري اللي هي كتكري لينا لي شيب، ça veut dire هي اللي كتكري لنا البرودوي ا لو برودوي بي. ماتنون غادي نحاولوا نشونجيو هاد لا ميثود. دونك او ليو اننا نكرييو هاد لا كلاس اللي كتكري لنا لي زوبجي، غادي نحاولوا نكريو ان ميثود كي سابيل باغ اكزومبل create shape public abstract. هي غتكون abstract create shape. واش كتغوتورني لينا لنا shape. الا كرينا اون ميثود abstract نورمالمون لا كلاس خاصها تكون حتى هي abstract. il a supprimé automatiquement يعطينا error. دونك خاصكم تعرفوا ان اون كلاس ابستري هي واحد لا كلاس اللي ما نقدروش نانستونسيوها، يعني ما نقدروش نديرو باغ اكزومبل شيب فاكتوري est égal à new. ضروري خاصنا ندوزو par l'héritage et l'héritage. bon دابا غادي نسيبريمي هاد الكود sinon غيجينا une erreur. دابا غادي نحاول نكريي دو كلاس اللي كيمبليمونطيو هادشي فاكتوري. نسميهم باغ اكزومبل shape factory square sinon concrète. oui, shape factory square اللي كيهيريتي extend shape factory. وهو اش غيريتورني لينا؟ غادي يريتورني لينا لوبجي كونسيرني اللي هو نيو ريتيرن نيو سكوير. لحد الان دابا ريسبكتي لنا هادي. دونك هادي لا كلاس ابستراكت درنا ليريتاج، فوالا لو برودوي ا لو برودوي بي، ça veut dire سايكل اند سكوير. وديفينا هاد لا ميثود واللي هي كتكري لينا لوبجي ا او بيان لوبجي بي. دونك نحاول ندير لا ميم شوز pour cycle factory. دونك الكود راه بحال شي لعبه وكتلعب به والسلام عليكم. يعني فوالا لا ميثود الاولى كانت سامبل، دابا جينا شويه كنعقدوا فيها، مي بور موا هذه كتكون احسن حيت كتحاول ديكوبلي الكود، كتحاول ديطايف، كتحاول تيفيتي دوك لي ليزيون اللي كاينين بزاف. دونك shape factory. مي لو بوت هو انه في الاخر نلقاو الميم ريزولت، هذا هو البوت. return new اجينا cycle. دونك ماتنون حنا امبليمونطينا لي دو. غنمشيو دابا للمين. غادي نعيط دابا بور لانستونسياسيون، غنعيط على shape factory باغ اكزومبل دو cycle factory وغتقول ليه new باغ اكزومبل shape factory circle. هذا غدير circle يعني لوبجي اللي باغي نتا circle est égal هاد circle factory point create shape. نورمالمون هذا كيروتورني لينا شيب ديريكتومون، وعاد باش غدير circle point draw. دونك هذا نورمالمون غادي يعطينا circle ديريكتومون. مي شفتو اننا كاشينا فريمون لامبليمونطاسيون، ما بقيناش عارفين، مثلا عارفين اننا بغينا غير سيركل ولكن فريمون اون كاشي لامبليمونطاسيون. باغاي
pour square, par exemple هذا pareil, square. Ajouter un objet, mais là vraiment on a caché l'implémentation. يعني l'utilisateur oui عارف انه باغي circle باغي سكوير عطيناه ليه ولكن راه ما عرفش شنو هو الكود دودون يعني فوالا باغي ميثود فوالا هكا utiliser la méthode draw السلام عليكم هكا كيديروا لي فريم ورك etc. Il se base sur les design patterns pour vraiment cacher l'implémentation. Donc au lieu اننا utiliser new directement ما ماشيش نيو كيفاش دايره ما عارفش انت كيفاش انسونسيا لوبجي واش باغ ان كلون ولا ما عارفينش يعني المهم اننا عندنا اوبجي خدمنا به يتونيزا لا ميثود دراو اي فوالا سي تو دونك باش نشوفوا اننا ريسبكتينا بيان لو diagramme de classe qu'on a vu غادي نحاول créer le diagramme de classe en utilisant les classes Java. Object et class, hop, diagramme, bon, diagramme classe factory. Donc on a le cercle, allez, on a le shape, hop, hop, hop. Bon, on a presque, bon, on a respecté les choses. كاينه shape في l'interface درنا l'implémentation fluide etc. chez factory qui se charge انه يكري لنا les objets etc. vous voyez ها هو shape donc tout marche bien alhamdoulilah et voilà نتلاقاو ان شاء الله في الدرس الجاي مع un autre design pattern ما تنساوناش الدعاء والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.